الموسيقى. الموسيقى هي لغة عالمية لأحاسيسنا، والمايسترو الذي نقدمه اليوم هو من أبلغ متحدثيها، عراب في صناعتها، يعطيها رؤية جديدة وبعداً آخر، يأخذنا مع ارتفاع يده إلى أقصى مشاعرنا، ومع انخفاضها إلى أعمق عواطفنا. هو سفير الموسيقى السورية بكونه قائداً للفرقة السيمفونية الوطنية، وقائداً أساسياً لأوركسترا أمانديوس بفلورنسا، كما أنه يرأس القسم الموسيقي لمشروع بكرة إلنا الذي تنظمه محافظة دمشق. نحن الأوركسترا هو عنوان خطابنا القادم، وضابط الإيقاع هو متحدثنا الرابع المايسترو ميساك باغبودريان. مساء الخير، وأنا كتير سعيد بوجودي معكم اليوم. خاصة إنه رح نحكي عن موضوع دائما بيشغل بالي، بحس إنه نحن لازم نتشارك مع بعض بهالأفكار هي. وقت كنا عم نحكي بموضوع التدكس مع فريق التنظيم، فكرت بالتوبيك اللي ممكن نحكي عنه، خاصة علاقة الأوركسترا وعلاقتي مع الأوركسترا، وكيف بشوف أنا موضوع الأوركسترا بالنسبة للمجتمع. فمن هون طلعت الفكرة تبع وي ذا أوركسترا، نحن الأوركسترا. قبل ما نبلش خلينا نشوف شو هي الأوركسترا. نحن بنعرف الأوركسترا هي مجموعة من الموسيقيين ماسكين آلاتهم وعم بيعزفوا على المسرح، ولكن بالحقيقة كلمة أوركسترا اجت من وقت اليونان. فبالمسرح الإغريقي المساحة الموجودة بين الجمهور وبين المسرح هي كانت اسمها الأوركسترا. كان ممكن يكون فيها موسيقيين أو مغنين راقصين، فأي شخص موجود بهذا المكان كان بيحمل اسم أوركسترا من اسم المكان. طب تعالوا نتخيل مع بعض مجموعة من الأشخاص، أشخاص مختلفين بين بعضهم. يا ترى ممكن يكونوا أوركسترا الأشخاص؟ لنشوف. تعالوا نعطيهم آلات موسيقية، نسلمهم آلات موسيقية. شفنا أشخاص صار معهم آلات موسيقية، وهالأشخاص نفسهم هن عم يشكلوا فرقة موسيقية اسمها الأوركسترا. ولكن صار في تقليد بالأوركسترا لحتى ما يصير هذا التشتيت اللوني اللي شايفينه نحن ونشوف اختلافات الأشخاص، إنه أعضاء الأوركسترا، أعضاء الفرقة الموسيقية، هن يلبسوا لون حيادي، الأسود والأبيض. فبيبقى الاختلاف الوحيد الموجود اللي بنشوفه هن الآلات الموسيقية. اختلاف بالآلات الموسيقية لأنه حقيقة إذا بنشوف الأوركسترا هي قاعدة بنشوف الألوان هدول، فرح نشوف إنه في عنا الآلات الأحمر هن الآلات الوتريات، الأصفر هن آلات النفخ الخشبية، الأخضر هن آلات النفخ النحاسية، والموف البركشن هن مختلف آلات الإيقاع. ففعليا نحن في عنا بالأوركسترا اختلاف بالآلات، بالنوعية الصوتية اللي بتصدر من الآلات هي، ولكن كل الآلات هي عم تعزف بانسجام، أو عم نسمع موسيقى منسجمة نتيجة للمؤلف كيف كتبها، والكوندكتر كيف عم يشتغل، والموسيقيين كيف عم بيأدوا. إذا بندخل بتفاصيل أكثر جوات الأوركسترا رح نشوف إنه هالألوان تحولت لأشكال. ففي عنا الآلات المختلفة بين بعضها البعض، وفي مكان يلي هو مكاني، هو هذا المكان البوديوم تبع الكوندكتر. بس يا ترى الكوندكتر شو بيعمل لحتى الأوركسترا تعمل الانسجام أو يطلع الصوت من الأوركسترا؟ أنا بكون واقف للأسف ظهري للجمهور فما بشوفكم بالحفلات، وبيكون الأوركسترا قاعدين بمجموعاتهم كلها، وبتلاقوا الكوندكتر عم بيحرك ايديه. يا ترى في شيء معين عم بيكون للكوندكتر وهو عم بيحرك ايديه؟ تعالوا نشوف. شايفين؟ لا هي طبعا نكتة، طبعا هي مو حقيقة. هي هدول نكت عن قائد أوركسترا شو بيعمل ايديه، ولكن حقيقة قائد الأوركسترا بيكون عنده مدونة موسيقية فيها كتير أسطر. شايفين الألوان اللي شفناهم قبل شوي، الأحمر والأصفر والأخضر، هن هدول المجموعات الآلية موجودين على المدونة اللي عنده قائد الأوركسترا. يعني بالنسبة للكوندكتر هذا الجزء هو كله سطر واحد، وهذا سطر واحد. فالعازف بيشوف خط من الخطوط هدول،
بينما الكوندكتور هو عم يشوف كل الخطوط مع بعض البعض، فهو عنده المخطط الكامل لهندسة العمل الموسيقي. وبتقنيات تم اعتمادها وحركات تم اعتمادها بيقدر قائد الأوركسترا إنه يفهم الموسيقيين رؤيته الموسيقية، إخراجه الموسيقي للعمل. طبعا هذا بياخذ وقت بالتدريبات، أثناء التدريبات وقت الكوندكتور عم بيدخل بالتفاصيل وعم يشتغلوا مع بعض لحتى يطلع صوت منسجم. طبعا هذا نفسه موجود بالمجتمع، لأنه المجتمع كمان نحن مختلفين بين بعضنا البعض، وفي إيقاع عم بيربط علاقتنا مع بعض البعض، وبنفس الوقت في منظومة نحن عايشين ضمنها هي اللي بتضبط وجودنا الاجتماعي وبيخلق الانسجام جوات المجتمع، تماما مثل ما هي الأوركسترا. ففينا نقول إنه الأوركسترا هو تمثيل للمجتمع، مثل ما المجتمع هو كمان أوركسترا. والأعضاء الأوركسترا بحد ذاتهم هن أعضاء من المجتمع. يعني الموسيقي اللي بتشوفوه لابس طقم هو الصبح عم بيعاني نفس المشاكل اللي بيعاني في أي شخص موجود بهذا المجتمع. عنده أزماته، ولكن مهنته صارت هي الموسيقى، فبالتالي هو وظيفته انه يطلع على المسرح لحتى يؤدي شيء موسيقى تقدر تساعد المجتمع انه يتجاوز كثير من الازمات، انه يتجاوز حالاته النفسيه. يعني الجمهور بيجي على المسرح لحتى يغير حالته النفسيه، ليكون جلسه من الطب النفسي او العلاج النفسي بالنسبه للجمهور. طبعا نتيجه كل هاد بالاخير في عنا الحفل الموسيقي. بالحفل الموسيقي بتطلع النتيجة، الجمهور بيحضر نتاج العمل الأوركسترالي بين قائد الأوركسترا والموسيقيين. وبنهاية السبيتش هذا طبعا بدنا أكيد لازم نسمع موسيقى، فراح نسمع عمل اسمه لا بيفانا. بيفانا هي العجوز اللي ب 6 جانوري 6 كانون الثاني بإيطاليا بتجي وبتوزع للأطفال اللي كانوا شاطرين أثناء السنة الماضية هدايا أو سكاكر وشغلات طيبة، والأطفال اللي ما كانوا شاطرين بتوزع لهم فحمات. فهي بتيجي على المكنسة تبعها مثل الساحرة اللي نحن كنا نشوفها، وهو طقس كتير مهم بالنسبة للأطفال بإيطاليا. حتى أنه المؤلف أوتورينو ريسبيجي ألف عمل اسمه فيستي روماني، الأعياد بروما، وذكر هي الشخصية بعمل موسيقي اللي رح نسمعها مع الفرقة السيمفونية الوطنية السورية. شكرا كثير لكم، واتمنى لكم استمتاع مع الموسيقى. شكرا.